يخي حالة هذيك سخانة، الناس كل راحت البحر غير احنا مازال متكين. هاد الحيط هو راح يريب واحنا مازال. يو ما كانش الدراهم برك، كون جاو دراهم رانا في المالديف. انت وجهك وجه مالديف، ياك تنشع فيا. معليش يصح الولاد بيان. وش من بيان دا؟ شوف ديك السخانة تجيو معانا البحر. وش قلتي فيها الطهر؟ وشكون راح يجي معانا؟ يجي معانا المجغلل وبودينغا ورشيد وانا وانت وسمير. هيا ملاحة نطلع نقول تاع الدار ونجي. ملا حتى اناني طالع ودك نجي. هيا وبرك ما تطولوش. جيب معاك الماكلة برك. A few minutes later. او صح بابا، غير الخير وش تحوس؟ يعني رايح مع الدراري البحر. روحك بصح ما تطولش. كاش ما تعطينا مصروفة يعني مليح كي خليتك تروح وتزيد تحوس على الدراهم. يمدلو بركة راجل وش بيك مشحيح يا سيدي. يحكم 10,000 وروح طير. 10,000 وش قاعد تقول؟ ويلو هيا مالا روح وما تطولش. وكاش ما كاين ماكلة نداها. كاين اللوبيا تاع البارح كان ما تديهاش كم غدوة تتغداوها. نتغداوها. اسمع مالا تدي اللوبيا ولا ما تروحش؟ يا حسرة فيوش راح نداها درك. يسخنها وداها في البطل في القجر التاني. في القجر التاني هاني رايح نسخنها اللوبيا. يو عندك بركة تسخن اللوبيا في البطاطا تاع البلاستيك تحرق لنا الدار تاني. ما تخافش. Many hours later. صاي جيتي. هيا نروحو. فيوش راح نروحو درك. في الكار مع الناس. يا حسرة في الكار مع الناس وزيد السخانة. في ديجا ما عنديش حق الكار، خلصوا عليا انتوما برك. كون حاطة في طوموبيل انا حاطين شابيل وانا مقلبينها. الطهرة جبت الماكلة. هاي في الباطة. وشي هي باينة لوبيا. والله لوزي خلا. A few moments later. صحيح انا وصلنا. حط لهنا برك. واش خاطي تحقوا باراسول طابلة وكان مساعدة وكلش. وش بيك اصحابي ما تشوفش عواري عنا باراسول وكلش حاب تفكر علينا ولا كيفاه؟ وش بيك اصحابي في عقلك؟ يزي برك انت بلا مشاكل. يروح برك اصحابي وسامحنا. يخي حالة. ودرك انتما وش دخلكم خليه يتعارك معاه باحنا نتحاماو فيه وهكا يديروا لي فاقابو. هيا بركة نروحو نعومو وانت بودينغا بقى عسى الحوايج. فاهدي انتوما تعومو وانا لا، حتى انا نعوم. انا دوك نعوم شوية ونخرجك عبالك. ماني فقتلك عليه تخرج به تصور. برك معليش. وعندك بركة تقيس الماكلة. ما تقدرش تعرف. 2 hours later. هداك هو خالتي نتغداو اني جعت. صح عنده الحق. هيا كل واحد يحط وش عنده ماكلة. انني جبت لكم اللوبيا، جبت السلاطة، انا جبت لكم انا الجازوز فيه واحد البنة مهبولة. ما جبت والو انا جيت طول بالك تعذرنا ما عم بالهمش. جبت لكم دلاعة سرقتها من دارنا ان شاء الله ما يفيقوا ليش برك. انا جبت لكم الشوربة في القرعة. وكيفاح ناكلوها الشربة دي؟ يا سهلة خلاص انتم نصب لكم فليقو بلي وانا نشرب من القرعة. يخي حالة دوم عباد تجي معاهم البحر. A few minutes later. صاي كملنا الحمد لله. بصحكم هادشي الجازوز تاعي والله الماكلة تجيكم ما استخلا. هيا خاوتي نروحو لنا الروشيات. صح هيا نروحو. اناني قاعد لهناني ما نروحش. هيا بيا مالا انت قاعد عسى على حوايج. Many hours later. وش بيهم واحد ما جادا طولوا خلاص. وانا ما نبقاش نعسلم مع الحوايج حتى انا دوك نروح. بعد انتاني حنصوتي انا ملتم. راكم لهنا. عواش جيتي خليتي الحوايج والباراسول وحدهم. وجاك صحيح انتوما تعمونا نعسلكم على الحوايج. التليفون والدراهم التما كون يسرقوهم. السلام عليكم اخوتي. وش تحوس اصحابي تاعكم الباراسول الازرق؟ تاعنا احنا. يا غير ازرب ارواح خاطرك شمس رقولكم كلش. ما تقوليش حتى الماكله اللي بقات تداوها. كل شي طار الحمام. تليفون جديد السمانه اللي فاتت وين شريته. طار الحمام.